بما انه les fruits في ال saison هذا متوفرين كاملين و prix شوية طايح، ارواحوا نحضروا salade de fruits مشكلة متنوعة تبرد على القلب. نديروا فيها حبه تاع banane تكون كبيرة، نقصوها des cubes، نزيدو معاها حبات صغار نتاع fraises. ال fraise ما تكتروش parce que راح يفسد لكم le goût، sinon تقدروا تستغناو عليه. نزيدو حبه تاع انجاص كبيرة كيف كيف نقصوها des cubes، حبه تاع تفاح، تحبوا احمر ولا اصفر اللي متوفر عندكم، والمكون الرئيسي اللي هو الكيوي parce que ما كان salade de fruits بلا كيوي. لهنا حبة ولا حبتين تاع كيوي نقصوهم كامل des cubes. انايا لهنا زدت معاهم العنب الاحمر، تقدروا تستغنوا عليهم كما تقدروا تزيدوهم، وزدت ال fruit تاع الكاكي ولا البلاكمين عطاتها goût spécial، بدلنا هذاك le goût تاع ال salade de fruits المعتادة. بعد نعصر عليهم حبة تاع قارص تكون كبيرة شوية باه تعطينا jus بزاف، ونزيدو معاها ما زهر، ما تكتروش بزاف، sinon اذا تحبوا le goût تاعو ياسر كترو. ونزيدو من مغرف حتى مغرفتين تاع السكر حسب الحلاوة اللي تحبوها، نحطوها عليها، نخلطوها bien، نخليوها تبرد مليح قبل ما نكونسوميوها. بصحتكم، ما تنساش.